السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شو الأخبار شباب؟ إن شاء الله كلكم منيح. اليوم جايب لكم لعبة محاكي جديدة، وبتوقع هاي يمكن تكون أحلى لعبة محاكي. قبل إحنا خلصنا لعبة محاكي اللي هو كان محاكي مقهى الإنترنت وهيك يعني أشياء إنه أنا بعمل، بس هالمرة راح أعمل محاكي أو راح أعمل محل أبيع أشياء gaming. يعني أنا قبل كنت بجيب أغراض gaming عشان أستهزئ منهم، هالمرة أنا ببيع قطع ال gaming أو أغراض ال gaming. إن شاء الله تكونوا وصلتوا الفكرة. بديش أطول كتير، خلينا نبلش. ارحب يا شباب، بلشنا. هلا والله بالدقة اوف يا التحكم، بس ديم الدقة بتجنن. هلا والله هون القهوة والشاي والعدة. okay الجودة حلوة، بس حاسس في هيك شوية اشياء غريبة، شايفين غريب علي الموضوع. المهم انا خفيت صوت الاغنية كاملة والموسيقى تبعتها هي حلوة بس بنفس الوقت، فاهمين كيف؟ فخلينا نبلش. ايه اوه في الركض، استنى شوي نشوف طلعوا الطريقة كيف تستكشف الازرار. كبست كل زرار ولا زين. ايه اوه tab بورجيك معي 650. اوه في skills، حلو حلو. update 1500. okay حلوين حلوين ال update هاي. بعدين عندي شنطة بقدر اطورها. nice والله. انا شو دخلنا على الحمام؟ هذا الحمام طلع. ولد افتح الباب. okay هذا باب البيت. او what، ضايع اول طابق، بعدين سكر سكر باب الطابق، فضحتنا. okay هلا والله طوق. المحل جنب، what، بيتي جنب المحل بالضبط. طب ليش هيك عليه؟ فيش حدا بالمدينة، فيش. هلا والله في ناس. ثواني انا حاسس الجودة غريبة، مش والله انها الجودة محطوطة full full كاملة. what؟ اوه لا ارجع ارجع. okay ممنوع اطلع من هوني. رجعوني اصلا صح؟ yep رجعوني، ممنوع اطلع. في حد معين ممنوع، element معين ممنوع اطلعه. طيب حلو. ايه okay فتحت محلي. هذا حديد كان على البوابة، طبعا سميته تو Games اسم المحل. إيه F، المشكلة بتجلد شوي. حرف ال E ب E وحرف ال F. والله والله ايش هذا زبالة. ايه مين هي؟ لا 600، فكرت اخذوا مني مصاري. ايه ممكن C، ممكن C. هاي ذكرتني باشي محاكي مقهى الانت القديم. صوت عالي تبع التوك، اهبطه احسن لي. طيب هيك تمام الوضع كله حلو. نظف، بتوقع اني انظف وارجع لكم لانه الخمة مبينة هي كتير، بس بنفس الوقت يعني والله كتير. ايم ايم. طب شباب وين الزبالة؟ okay هديك يمكن زبالة. بقول لي اللي معك element full او الشنطة full يعني. ف ايه حط لي هاي. ايه كيف بدي اسحبهم على ايدي؟ what كابتن، بدي اسحبهم على ايدي كيف؟ what. طب وين ام الزبالة؟ انا بدي افهم، بدي زبالة اكب فيها القرف هذا اللي معي. ايش هذا؟ هالفاضي هذا. انا بلشت استكشف من هلا المدينة. okay بيت. هلا والله مين الاخ؟ اوف Tyson Kidd. ايش Tyson Kidd؟ هلا والله هون زبالة. طب ارمي كوب بيعمل اشي يا كوهي، هيك الموضوع معقد شوي. ايش في زي ولا اشي بيسحب صح؟ سبحان الله. طب اطلع كيس الزبالة وكب ابوه يا عمي، ما طلع اشي لو كبست على امه. ها اوه بيمشي من هون. Anyway خليني اروح اكمل على المحل تاعي انضف لي. اوه اخيرا خلصت ابوه. ما تفرحوش لسه في هون المكتب واللبسة. شو هذا؟ اكتشفته هلا بالصدفة. مكتب اكيد يعني، انا حد ما شفت الكنباية وهدول عرفت انه مكتب. ف والله المكتب ما هي جراج ولا مكتب هذا؟ هي. روح. اوه هذا اللي بطلبه عن الاونلاين. في عندي package اشي هون، عندي الزبالة. اخيرا. ايش ايه كابتن؟ عندي زبالة كتير بالهبل. كب ابوها. ليش بزبطش احملهم؟ كيف؟ ايش اعمل؟ مفروض احمل على ايدي، مفروض حرفيا احمل على ايدي الزبالة. هذا مفروض احمله على ايدي مش full. تعطينيش full، انا بدي احمله في ايدي كابتن. ها في زي تاك، فيش غير تاك. اي فيش زي اي والله. المفروض الحاوية اكب فيها يا عمي، صح؟ اكيد يعني. ايش اللي صح؟ حاوية لشو بدهم يستعملوها غير الزبالة؟ لا حول. بطوع المحل لسه كمان. اوف. طب لو سمحت يعني. ها ليش بزبطش اكبس على skills؟ ايه لعبة مقلتش ولا ايش؟ مال ابوها، بطلت ازبط اضغط على skills. يا شباب اضطريت اعيد، فعليا كانت مقلتش زي ما انتم بتشوفوا. بضع امسك الايد الكيس في ايدي بوم بس واحطه. قبل كانت مقلتشة وبعدين الله شو بدنا نعمل؟ بدنا نرجع من الاول. تبا لحياة انا نسيت اعمل save، ولا لو عملت save كان easy. تبا. طيب يا جماعة اخيرا نظفت ابو ابوه. خليني بس اكب الزبالة. باي. ايه اوه كبها كلها. المفروض انه في زي يكبها زي ما هي صح، بلزمش احطها. بس ايش هو امه للزي بكبها؟ ايه بس هيك بقول لي على العضلة خالص. بس تعب هاي هيك وغصبا عنها لازم تفوت. حلو بس نظف ابوها. والله عندي كتير اكياس طلعوا تبا لحياتي. وعندي لقيت صناديق باكجات keyboard واشياء. خليني اخذ هذا، خلص الزبالة وارجع لكم احسن اشي، بلاش امللكم ملل. لانه طيب يا شباب خلصت تنظيف او خلصت كل اكياس. هذا ايش وهذا ايش؟ okay هذا مقفل يعني مش هلا بفتحه. خد لي هذا ال package، وهذا في كمان واحد لقدام. حلو طيب. اوه تبا إلها في وسخة، اخر وسخة سبحان الله. شكلها اللي بتخلص لي مهمة الوسخ اللي هو تنظيف المحل، لانه بتوقع فيه مهمة. اوه كلهم كوبرتات الا. اوه خزانة حلو. اوه فهمت، احط الخزانة واعد الكمبيوتر، اعد الكوبرتات للبيع كبداية صح؟ انا متأكد. خليني اجيب هاي زي ما توقعت زي ما حكيت. حلو يا متخلف مش تاخدها، والله مصيبة حرف ال E. طيب okay هيك هيك قاعد ال keyboard صح ولا؟ والله ما انا عارف، بس انه خلينا نجرب نحط على العماها باعتبار هيك. حطيت ال keyboard عندي هون الكاش، في هون كمبيوتر. هلا والله بزبط اضوي. لا في كهرباء ولا في اشي بهالدنيا. ايش بدهم يا ابني؟ نو طيب ما هو بضغط على M ولا هذا. وين ال power؟ هون ال power. okay حرفيا طلع عن جد هون ال power. تبا لحياتي خلاص بلزمش. الكمبيوتر اشتغل اصلا لحاله، والاضاءة هلا بقدر اضويها صح؟ اخيرا. طب هاي كيف كانت شغالة؟ What the، ايش هم العباطة؟ يا صاحب اللعبة عبيط. حلو، يا دوب حتى استفدنا اشي منها. Okay بتوقع هاي فيش محلات او عليهم، كل شيء اشتري من الانترنت وبنك. Okay اذا بدنا نجيب اعلانات 150. Okay والله في اشياء حلوة. هذا ايش الكنز؟ اول ما جيت وقعت عليه. مؤامرة، إيه ما شو مؤامرة دي ان ولا اشي صح؟ هي خلص اليوم ولا اشي. خسروني مصاي 33 خسرت. طب يا حبيبي مش على كيف امكم، مش على كيف امكم تنهوا اليوم. Day 2 مش على كيف امكم، ما خلصتش المحل، بعدين الموس موجودة. وربي انهم متخلفين. اوه هديك ال two بتكون day الساعة 7 صباحا. انا على الكمبيوتر على الساعة العب عليه، افتح المحل، اعمل اشي، اشوف وين بشتري اشياء عشان ابلش اشتري، اعمل business. هاي هلا موجودة. خلص كابتن، خلص شاطرين. من لي X حجي، من لي X يا عمي، بديش تعمل لي X هونش. شو بتعمل معي؟ ما اللعبة كلها جلتشات. خلص خود ها دفعت لها. Okay الجواهر طلعوا هون، خسرت 25. ايه هون ايش هاي؟ Okay هاي مش فاهم لها انا منيح، بس انه شاشات، انه اشتري شاشات ولا اوه اشتري شاشات انا بشتريهم. حلو حلو. طيب خلينا كبداية معنا 500، ضيعت انا مبالغ كبيرة. خليني اخد شاشة من هاي اشتري، وكيبوردات خليني اجيب كمان keyboard 2 من هذا، ماوسات جيب لي 2 من هاي، PC. اوه والله غالي ال PC. Okay خلينا نهدي اللعبة شوي بموضوع ال PC. ايش هاي؟ جيب لي واحدة منها، بعرفش ايش هاي بس جيب. ومايك، وغالي شوي انسانة، فكنا منه. ايش هذا المبالغ؟ 106. Okay كويس كويس، 106 راح توصلنا الطلبيات، اشي حلو كتير. إيه كاميرات، اوه 300 ولا 3000 الكاميرات. Okay بحط موظف، هذا اشي حلو. Okay اللعبة كتير حلوة، كتير عميقة واشياء فيها مخخيا. اوه انا موظف حدا، طب المفروض انه يجي. معقول انا موظف حدا ولا ايش الموضوع؟ حلو لسه بسأل عنه يا عمي، بيفهموني هدول. الالوان اصبغ المحل وهيك، مش هلا، احنا لسه بداية اللعبة. My shop، okay محلي. طيب هون اسعاري ولا ايش؟ بدي انا احط الاسعار بدي اياهم، ولا هون اللي بنباع والاشياء اللي بنباع وهيك؟ يب شكله. طيب طلع لي منه، شوف اللي هاي. لا شو هذا؟ Update، update توسعة محل شكله. هذا مصاري اللي معي. تقييمات المحل كيف؟ ايش الاهم من هيك؟ انا كيف بدي افتح المحل؟ والله جد كيف بدي افتح ام المحل؟ Exit. شباب عندنا 3 كفوات. والله مستحي احكي بس شو عملكم؟ الطفى عندنا 3 كفواتات. تعال تفضل، اهلا وسهلا. يا اخي شل ام العباطة. بدي افتح المحل ان شاء الله. معيش ايش هي؟ والله جد كيف تفتح المحل يا هو؟ محل مش عارف افتح. شايفين لوين انا واصلة معي؟ هي هي الموظف بدفع له 50 كل يوم. طب اوه صح صح، ثواني، لو عن جد انا بدي اشتغل اجا مفروض من هوني، مفروض من هون افتح المحل. انت لو سمحتي ممكن تفتح المحل؟ والله وجهك بيقلب المعدة، والله وجهك يطفش امهم للزباين. ايش هالوجه المقرف هذا؟ اللهم لا شماتة طبعا، اللهم لا تنمو. بس لا حول الله يا رب، انت والله لتجيب الزباين في حضننا على هالشكل. لا والله وكسبنا، وكسبنا ليات ولا مصاري. بدي افتح ام المحل. خلصوا تعالوا من شان الله، حدا يجي من شان الله، تعالي انا بعطيك مصاري بس فوتي ام المحل، حسسيني انه عن جد محل. طنشت. It's Construct Productions. Hey.